شوفوا الحمل الوديع، الحمل الوديع، الصوت الملائكي، شبه الملائكة. تف عليك أنت هذا الصوت. قال ما بينخر. ما بتنخر يا إبراهيم، على أمان. صوت وصورة. اسمع. ما مش علي. قد نشتري قدول عاد يطلعين أصوات. الله لا ربواكم. فيش يعني قلة النوم وقلة الراحة لا من هذا. يلا، لكن احنا نحتسب الأجر عند الله، وربنا يهديه يفك عليه خنقته. يلا، آخر صوت. الله يشفيك من عندك يا إبراهيم، الله يشفيك. حرمة الفاتحة. آمين. شوفوا اللحن الثاني قد أطلع لنا خير ثاني. هي هو ليلك الليل يا ليل. ايش جيني. الله عليك يا ست، عظمة على عظمة. أيوة، عظمة يا ست. سوبر ستار التنخير. لا إله إلا الله. يا ساتر يا رب، يا ربي، يا ساتر. قلب الحين أقلب الشكمان الثاني.